السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة المطبخ الجزائري مع أمينة. إذا كنتم لأول مرة تشاهدون القناة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. وصفتنا نهار اليوم وصفة رائعة جدا، راح ندير لكم مملحات بطريقة سهلة وبسيطة ويجي الشكل تاعهم رائع والمقادير مضبوطة. نبداو بالمقادير اللي نحتاجو 3 كيسان فرينة، اختاروا اي كيس انتم تفضلوه. انا استعملت الكيس اللي موالفه نستعمله في القناه. ملعقه صغيره ملح، 2 ملاعق زيت نباتي، ملعقه خميره مع نصف ملعقه سكر حبيبات. ولا هنا عندي كميه من الحليب، حكم دفيتو ضروري انكم تدفوه. ونبدو تحضير الوصفه على بركه الله. نجيبو الفرينة نحطو عليها كمية الملح ونضيفو الخميرة والسكر ونبدو نجمعو في الخليط بالحليب. لهنا اللي ما عندهاش الحليب تقدر تستعمل الماء عادي وتحكم تدير ملعقة تاع غبرة الحليب اللي هي اللحظة. هذه العجينة تحبوا تعجنوا بيديكم ولا حتى بالبترة، لهنا كل واحد وش يحب. ماناش راح ندلكوها غير نلمو باطراف الاصابع. اذا ما كان نستعملوا البترة. لهنا راني درت هذه الكميه القليله وانتوما ديروا الكميه اللي تناسبكم. هذه الوصفه تقدروا ديروها في كل المناسبات تاعكم وافراحكم، كما تقدروا ديروا هذه الوصفه في اعياد الميلاد. فانا تجي بزاف هايله كي تحطوها في الاسياد تاعكم. لهنا كي تشوفوها نكتفي بهذا القدر من الحليب ونجيب كميه الزيت. شوفوا ونحط هذه الكميه على العجينه. قبل ما نكمل نعجن نمسح من هنا، انا ديما نحب برون طرافاي تاعي نضيف ونكمل نعجن عادي. تقدروا تستعملوا حتى زيت زيتون، ديروا ملعقه من زيت زيتون وتكتفوا بهذاك القدر، ما ديروش 2 ملاعق من زيت الزيتون. وتبقوا تدلكوها مده 5 دقائق وتغطوها وتخلوها تخمر حتى يضاعف الحجم تاعها. شوفوا راهي طريه، ما نحكموش نيبسوها ونخليها حتى تخمر ونرجع نشوفوها كيفاه خمرت ونكملوا الوصفه تاعنا. فيما يخص الحشوه لهنا في مقلاة قصيت البصل، لهنا استعملت حبه واحده وانتوما اختاروا الكميه حسب افراد العائله. نضيف لها 2 ملاعق تاع زيت ونحكم نحطهم على النار حتى تتقلى هذيك البصله مليح. ولا هنا عندي كميه من كورنيت بيف راهو يتباع في الاسواق، استعملت علبه كامله. درك نوريلكم كيفاه راح نديرو في المقلاة. كي تحطوا البصله على النار ديما ابقاو قلبوا فيها. لهنا استعملت هذه البصله وتقدروا تستعملوا البصله هذيك الحمراء، كل واحد واش كاين عنده في الدار. وهذه الوصفه تقدروا ديروها حتى في شهر رمضان، زينوا بها الطاوله تاعكم واكيد الاولاد راح تعجبهم بزاف، خاصه المملحات والمقبلات نحتاجوهم بزاف كي يجونا ضياف ولا في شهر رمضان مع العصور. تقدروا تتناولوا هذه الوصفه. لهنا لازم نستنوا حتى يدبل البصل. هذا البصل راهو ما يديش وقت كبير، بصح ديما ابقاو قلبوا فيه باش ما يتحرقش ليكم. لهنا راهو دبل البصل مليح. درك راح نحيه من المقلاة ونرجعوا نديروا الكورنيش بيف. لهنا راني نحيت البصل بصح ما غسلتش المقلاة وخليت فيها هذاك الزيت تاع البصل ونحكم نحط هذاك الكورنيش بيف ونزيد له ملعقه من الزيت ونبدا نحرك فيه. لهنا تقدروا تستعملوا حتى اللحم المفروم. اذا كنتم ما تحبوش الكورنيش بيف تقدروا تعوضوا هذه الخطوه تاع الكورنيش بيف باللحم المفروم ولا حتى بصدر الدجاج. ونحكم نحمصوا مليح هذاك الزيت. الحشوه هذه تجي بزاف بنينه، كل واحد واش كاين عنده متوفر في المنزل يقدر يدير. بصح نبدلوا شويه، ما نقعدوش ديما في اللحم المفروم وصدر الدجاج. لازم هذاك الكورنيش بيف نحمصوه مليح وديما مع التحريك المستمر. دركا راهو تحمص، نحكم نرجع هذيك البصله اللي حمصناها على الخليط هذاك. لهنا البصله راح تعطيله بنه. وفي الاخير نديروا رشه من المعنوس ونطفوا النار والحشوه تاعنا راهي جاهزه. نجيبوا العجينه. شوفوا العجينه كيفاه خمرت، لازم تخلوها وتعطوا لها وقتها في الخمور مليح. نحكموا نرشوا الفرينه ونحكموا ننزلوا العجينه تاعنا، نحكموا ندلكوها شويه بركه ونبدو نشكلوا فيها كويرات. لهنا تحبوا المملحات تاعكم كبيره ولا صغيره، كل واحد واش يحب. انا لهنا راح نختار هذا الحجم تاع الكويره. شوفوا العجينه ما شاء الله. لهنا بقت لي هذه العجينه راح نقص شويه من هذا باش نخرج حبه اخرى. ولهنا شكلت الحبه الاخيره.
تسمى هذه العجينة اللي دريناها تاع 3 كيسان خرجت لنا 7 كويرات. نحطوا هذوما الكويرات كامل على جنب، وفي نفس الوقت نكونوا حطينا المقلاة على النار ونبدو نحلوها بالحلال بلا ما تخلوها زيت تخمر. لهنا كي نحلوها لازم نحلوها رقيقة بزاف. لهنا لازم نرقوا ونديروها على شكل دائري، نمشوا بالطول ونرجعوا بالعرض. لهنا راني دايره في القناه عده وصفات للمملحات، تقدروا تختاروا اي وصفه تناسبكم. حتى العجينه راهي اقتصاديه، والحشوه كيما قلت لكم كل واحد واش كاين عنده في المنزل. ان شاء الله تكونوا ديما تستفادوا مني، وكاش ما عندكم وصفه حابين نديروها مع بعضنا اكتبوا لي في التعليقات. نظموا وقتكم بركة ديما كي تكون عندكم مناسبة ولا في شهر رمضان تعرفوا كيفاه تنظموا رواحكم وتكونوا دايرين بروغرام وعلى بالكم واش راح تطيبوا. دركا راهي ولات جاهزة معايا، نحطها في المقلاة الطيب. شوفوا السمك تاعها، وكي نحطوها راهي على شكل دائري. المقلاة راهي سخنت، نجيبوا هذيك العجينه اللي حليناها بالحلال ونحطوها على المقلاة. النار لازم هنا تكون متوسطه. شوفوا كي تحطوها طول راح تبدا دير هذوما الفقاعات اللي تشوفوا فيهم صغار. كي تشوفوهم اعرفوا انها العجينه تاعكم ناجحه. هنا ما تحطوها وقلبوا. لهنا هذه العجينه مانيش راح نخليها تتنفخ، كان نقعد نضغط عليها بالاداه تاع السيليكون راح تتنفخ. اذا راح نحرك بركه. شوفوا كيفاه بدات تدير الفقاعات. كدير الفقاعات انتم ما تخلوهاش بزاف، هكذا شويه بركه وتقلبوا، خاطرش مازال راح نزيدو نحطوها في البالينيوس ونحمروها، لذا ما تخلوهاش تتنفخ بزاف. ديما حاولوا انكم تضغطوا عليها. شوفوا العجينه قدوها راهي رائعه والطياب تاعها. هذه العجينه قلت لكم تقدروا ديروها في الطاكوس ولا اي نوع من السندويشات ولا حتى المقلوب، تجي بزاف هايله هذه العجينه فيه. لهنا وتكتفوا بهذا القدر، ما تخلوهاش تزيد طيب اكثر. شوفوا ونزيد كامل الحبات بنفس الطريقه. درك راهو كل جاهز عندي. العجينه راني طيبتها، شوفوا كيفاه تجي طريه، ولازم تخلوها هكذا عجينه سهله وما تخلوهاش تزيد تضاعف للمره الثانيه، نخلوها تضاعف للمره الاولى فقط وتخدموا تتحصلوا على النتيجه هذه. وتقدروا ديروهم هكذا وتخلوهم في المجمد، وقت ما تحبوا ديروا سندويشات تخرجوهم راهم ما يصرى لهم والو. لهنا نحي الاولى راح نخدم بها، وشوفوا كامل جو قد بعضهم، كاش وحده اكبر من وحده. لهنا كي تحبوا تستعملوا الميزان استعملوا الميزان، ونبدو نشكلوا في المملحات تاعنا. نجيب لا البلونش باه نخدم عليها، نحطوا عليها الحبه. لهنا فيما يخص الحشوه، لهنا هذاك الخليط اللي درنيناه بالبصل والكورن دبيف راهو جاهز. لهنا مبشور جبن، اي جبن عندكم، مبشور جزر، حبه بيض مسلوقه كنت ربيتها في الراب، اوراق تاع الخس، ونحتاجو هذا الجبن تاع السندويشات. لهنا نحي هذه المكونات من هنا باش نخدم اليز. وباه تشوفوا نتوما نحكمو نجيبو السكين ونقسمو هذا الجزء بالطريقه هذه، يعني من النصف لهنا، ونبدو نشكلو السندويشات تاعنا والمملحات. نجيبو هذاك الخليط تاع الكورن دبيف، وقلت لكم تقدروا تستعملوا حتى اللحم المفروم ما كاين حتى مشكل، نوزعوه على الربع هذا. تقدروا تستعملوا حتى صدر الدجاج تتبلوه. لهنا عذرا لازم ما نخرجوش على هذا الجزء اللي قسمناه. الربع الثاني نجيبوا هذا الجبن نحطه فيه في هذا الربع اللي تشوفوا فيه هنا. لهنا راهو سخون شويه لهنا تقسمنا معايا، نحطوه بالطريقه هذه، ونحطوا كميه من الجبن المبشور. لهنا تحبوا تستعملوا اي نوع انتم تحبوه، انا اليوم استعملت شيدار. ديما نشكلوه وما نفوتوش الربع اللي رانا نحشو به. لهنا نديروا الجزر في الربع هذا، حيجي بزاف مغذي وشكله مليح. نزيد معاه ورقه تاع خس، ومن هنا نحط مبشور البيضه المسلوقه. شوفوا كيفاه جا شكله ويجي بزاف هايل. هذه المملحه اللي درناها نهار اليوم. دركا كيفاه نبدو نلوو بالطريقه هذه. بعد ما تكملوا زيدوا هذا الجزء تقلبوه، والجزء الاخير بالطريقه هذه تحصلوا على النتيجه هذه. كيفاه يجي بالطبقات ويجي محشي. دركا تحبوا ديروهم صغار ولا كبار تبقى مساله اختياريه. دركا نجيب البالينيوس راني حطيتها تسخن. لهنا تحبوا تستعملوا البالينيوس ولا تقدروا تستعملوا حتى المقلاة اللي ما عندهاش، ونحطها بالطريقه هذه. لهنا راني خليتها شويه خارجه باش الخس هذاك ما يسخنش وما يتغيرش اللون تاعو.
ونحطوها ونخليها حتى تحمر. تقدروا تستعملوا المقلاة العادية ولا حتى المقلاة هذيك اللي تكون فيها الخطوط. شكلها يجي بزاف هايل. هذه المملحة خاصة كي تحطوها في لاطابل ولا كي تكون عندكم مناسبة، جربوها واكيد راح تعجبكم. وتقدروا تبدلوا الحشوة اللي درتها، تقدروا تستعملوا حتى الافوكادو ولا اللحم المفروم ولا حتى تزيدوا لها البطاطا. لهنا كل واحد والحشو وش يحب وش يفضل. انا نكمل نحشيها ونزيد نوريه لكم كي تتحمر كيفاه شكلها يكون. لهنا شوفوا شكلها بعد ما تحمر، شوفوا كيف تجي بزاف هايله. انا نكمل نديرهم كامل ونحكم نوريه لكم في شكلها النهائي كيف يكون. هذا هو الشكل النهائي من مملحات والسندويشات اللي درناهم نهار اليوم. كانت وصفة سهلة جدا ومقاديرها مضبوطة، والحشوة تقدروا تغيروا فيها حسب واش كاين عندكم في الدار واش تفضلوا. الكمية اللي استعملتها خرجت لي 7 حبات بالحجم الرقم تشوفوا فيه، وتقدروا كي تكون عندكم مناسبة تصغروا فيهم، ولا هنا تبقى ديما مسألة اختيارية. وكي تكون عندكم مناسبة ما تنسوش تزينوها من فوق ببروشيت تحطوا فيها الطماطم والمعنوس والزيتون والجبن. هذه فكرة رائعة جدا، تقدروا تديروها كي يجوكم ضياف ولا في الأعياد وتجي بزاف بنينة. ما تنسوش تبارطاجيو الوصفة عبر جميع مواقع التواصل الاجتماعي، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس به يوصلكم جديدي. وراني نستنى في كافة تعليقاتكم، راني نقرا فيهم ونقرا كدواه راكم تشجعوا فيا. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.